حسين. والآن يلقي أمامكم محاضرته النيرة فضيلة الأخ إلياس الرحمن من صف جلالين، وأنا ألتمس إليه أن يأتي المنصة ويلقي محاضرته القيمة مشكورا ومأجورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل الكتاب بلسان عربي مبين وغرس حب العرب واللغتهم في قلوب المسلمين، والصلاة والسلام على آله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. التحيات مني إلى رئيس هذه الحفلة المباركة الميمونة، ومديرها البارع، وحاكمها الحاذق، وزملائي المحبين. أهنئكم بتهنئة وأرحبكم ترحيبا حارا من صميم قلبه وعميق فوائده على حضوركم الميمونة في هذه الحفلة القيمة. أيها الحفل الكرام، أنه يسعدني أن أشكر الله سبحانه وتعالى على إتاحة الفرصة لإلقاء بعض الكلمات المختصرة حول الموضوع أهمية اللغة العربية، فأبدأ مستعينا بالله وهو ولي التوفيق. فيا أيها الإخوة، إن اللغة هي طريقة الواحدة المنفردة للتعبير عما في ضمير الناس، وفي العالم أكثر من 200 لغة، ومن أكثرها اللغة العربية، وهي لغة ومن أفصح اللغة وأوسعها وأشرف اللغة وأعلاها، وأن اللغة العربية هي لغة الإسلام والمسلمين، وبها نزل القرآن الكريم، وبها تحدث خاتم النبيين، وكما أنها لغة القرآن والسنة فكذلك هي لغة العلوم الإسلامية من التفسير والحديث والفقه وغير ذلك من الفنون الإسلامية، حتى يقال أنها لغة أهل الجنة. فيا أيها المستمعون الكرام، إن اللغة العربية لها أهمية عظيمة لا تحد بالكلمة ولا تنتهي، وكفى بها مجدا وشرفا بأن الله سبحانه وتعالى اختارها لأشرف كتابه وآخر رسوله، وضمن حفظها من خلال وعده بحفظ كتابه. فليس هناك لغة أحرى بالتعلم والتعليم من اللغة العربية، وليس لغة أنفع بها لأنها مفتاح علوم القرآن والسنة. أيها الشاب الكرام، أن تحبوا اللغة العربية في القرآن الكريم. قال الله تعالى في كلامه المجيد: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وفي آية أخرى: إنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. فهذه الآية القرآنية تدل على فضل اللغة العربية وشرفها وكرمها، لأن القرآن هو أفضل الكتب الآية، وقد نزل باللغة العربية. أيها الشاب الكرام، وتفكروا أيضا قال ماذا أصحاب النبي وأقوال العلماء في ذلك فكرا بالغا. قال: تعلموا اللغة العربية فإنها من دينكم. وفي رواية أخرى: تفقهوا في السنة وتفقهوا في اللغة العربية. فتدل على ذلك أن من أراد أن يتفقه في الدين فلا سبيل له إلى تعلم اللغة العربية. أيها الحاضرون الكرام، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب العرب ثلاث، لأني عربي والقرآن عربي والكلام أهل الجنة عربي. أيها الحاضرون الكرام، أن تحبوا اللغة العربية ونتعلمها ونبذل جهودنا في تعلمها حتى نكون ماهرين بها ونقدم خدمتها إلى الدول العربية. أسأل الله تعالى أن يوفقنا أن نتعلم اللغة العربية، وأرجو من فضيلتكم الدعاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.